अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह आयतुल कुर्सी को लफ्ज़ ब लफ्ज़ पढ़ना सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम अल हय्युल क़य्यूम। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अल हय्युल क़य्यूम। ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع وسع كرسيه السماوات كرسيه السماوات والأرض وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.